السلام عليكم، معكم خديجة حرفوش. راح نشوفوا les variables aléatoires en trois parties, la définition et les deux types. La définition. La variable aléatoire est une fonction d'un ensemble oméga dans R. C'est-à-dire c'est un processus par lequel on associe à tout élément de oméga un nombre de R. وش معناها؟ عندنا ان انسومبل اسمه اوميجا، فيه ارقام، فيه صفات، فيه حاجه. هذه القيم اللي هنا تقابلها قيم اكس هنايا في ار. قيم اكس تكون من ار معناها اعداد باينه 0 1 2 بي. مي اوميجا اي حاجه، ممكن ارقام، ممكن حروف، ممكن اي حاجه. اكزامبل هذاك l'exemple تاع on jette une pièce de monnaie 3 fois, on s'intéresse au nombre de faces apparues. واش معناها؟ نشوفوا شحال مرة تخرج لنا لا فاس كي نلوحو une pièce de monnaie. مثلا f شحال كاين f مرة 3، alors x هنا 3 القيمة اللي في أوميجا عادي. هاي اف ماشي عدد نورمال، مي قيم اكس لازم أعداد هم من اغ. اف 3، اف بي كاين 2 اف ما تقابلها 2، اف بي اف وحدة تقابلها 1، بي ما كانش اف تقابلها 0. Il y a deux types de variables aléatoires, discrètes et continues. La variable aléatoire discrète. La définition. Si l'ensemble des valeurs que la variable aléatoire peut prendre x de oméga est un ensemble dénombrable, on parle d'une variable aléatoire discrète. واش معناها؟ معناها قيم x كونوا dénombrable، معناها مفصولين، قيم معزولة 0 1 2 3 ماهيش intervalle. Exemple, on jette 2D, soit x une variable aléatoire définie par x, c'est la somme des points amenés par les 2D. كي نلوحو 2D مع بعضهم نشوفو الأرقام اللي تبان وشنهي ونجمعوه la somme. مالا قيم x واش تكون 2 3 4 5، هذونا قيم معزولة. x de oméga est dénombrable fini. Alors x est une variable discrète. Ok, معناها هذه la variable discrète. إذا كان رقم منتهي عادي، إذا كان رقم مش منتهي ثاني عادي. فيني ولا انفيني. في الديسكريت عندنا دوكا، فيني ولا انفيني ما يهمش عادي، ما كانش مشكل، مي لازم يكونوا dénombrable وخلاص. نروحو لا loi d'une variable aléatoire discrète. قانون الاحتمال تاع الليسي عادي est calculé par px égale à px égale à xi. نورمال احتمال. الرمارك تاعو لازم يكون مجموع الاحتمالات يساوي 1، نعرفوها هادي. Exemple, on jette une pièce de monnaie, soit x la variable aléatoire définie par x est le nombre de jets successifs pour avoir pile pour la première fois. Alors, كي نلوحو une pièce de monnaie, x هو عدد الرميات باش تظهر لنا بيل من المرة الأولى. معنى مثلا أنا لحنا المرة الأولى خرجت بي، خرجت لها بيل، معناها من المرة الأولى خرجت بيل. يعني إذا خرجت المرة الأولى بي قيمة إكس تكون 1. إذا لحنا المرة الأولى جات اف، جات لافاس، نزيدو نلوحو مرة الزاوجة جات بي، معناها من المرة الزاوجة جات لابيل. واش معناها؟
تكون قيمة إكس 2. إذا لوحنا المرة الأولى جات أف، الزاوجة جات أف، الثالثة جات بي، معناها من المرة الثالثة باش تجي بي، ألوغ قيمة إكس تعود 3 etc. La loi de la variable aléatoire x est calculée par toutes les probabilités px. نحسبوا الاحتمالات درك. px égale à 1. شحال عندنا احتمال أنو تكون p؟ من زعما كي نلوحو شحال عندنا احتمال أنو تظهر لنا p؟ حاجة كاين وجهان هذه العملة تاع النقود. معناها واحد من اثنين، يا فاس يا بيل. باش تكون بيل لازم يكون واحد من اثنين. هو واحد من اثنين. باش تكون بيل إكس تساوي 2 واش معناه؟ بيل من المرة الزاوجة واش معناه؟ المرة الأولى فاس شحال احتمالها؟ 1 على 2 هذا. المرة الثانية هي بيل، ثاني احتمالها 1 على 2. 1 على 2 فوا 1 على 2 1 على 4. بي إكس تساوي 3 معناها اف بي، معناها فاس وفاس وبيل. معناها لافاس الأولى شحال احتمالها؟ 1 على 2. لافاس الزاوجة 1 على 2. الثالثة تكون بيل ثاني 1 على 2. والجودة 1 على 8. هنا راهم قاع 1 على 2 بها الاحتمال هاك، كان جات دي تبان خير. اتسيتيرا نروحو معاها. ألوغ هنا واش رانا نلاحظو؟ مرة ولا 1 على 2 بعد 1 على 2 فوا 1 على 2 بعد 1 على 2 وكاري فوا 1 على 2 1 على 2 وكيب فوا 1 على 2. هنايا تبان شبه متتالية ياك. واش يكون متتالية هندسية أساسها 1 على 2 وحدها الأول 1 على 2. ألوغ حاجة الحد العام هذاك الحد الأول 1 على 2 في الأساس أس إكس ناقص دليل الحد الأول 1 على 2 فوق 1 على 2 أس إكس موان 1. هذيك نضربوها في هذه ترجع 1 على 2 أس إكس. هذا القانون تاع الاحتمال. لا كيستيون تاعو كيفاش تجي ما بالك تجي هاك ديريكت وخلاص حتى مستبعدة معناها. on doit vérifier qu'il s'agit bien d'une loi de probabilité. كفاه حاجة قلنا خاصية نتاع قانون الاحتمال أن يكون مجموع الاحتمالات يساوي 1. نديرو مجموع الاحتمالات شنو هو مجموع تاع هاد العبارة. مجموع متتالية هندسية الحد الأول من 1 لما لا نهاية. ما لا نهاية واش معناها؟ ترجع نهاية. ألوغ ترجع نهاية تاع المجموع. المجموع هو هذا قانون تاع بي 0 فوا كي أس 1 موان 1 على كي موان 1. هذا قانون تاع مجموع متتالية هندسية. هذه يكن 1 sur 2 à la puissance n 1 على 2 محصورة بين 1 وناقص 1. ألوغ هذه النهاية ترجع 0. ألوغ موان 1 على ترجع موان 1 على موان 1 دمي فوا 1 دمي. موان مع الموان نقلبو هذه ترجع 1 sur 2 فوا 2 sur 1 2 مع 2 غادي تيكالا 1 على 1. معناها لا لوا دو بروبابيليتي راه صحيح. علاه بيسكو المجموع تاع الاحتمالات يكالا 1. نروحو لا fonction de répartition. On appelle une fonction de répartition de x la fonction x ترفق
لا فونكسيون هذه ترفق بكل إكس اف لإكس، حيث اف لإكس هي احتمال إكس أقل من إكس. ما كتبوها عبارة هاك تبان شوية مش مفهومة، مي نفهمو بلي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الاحتمال. اوكي، اش معناها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الاحتمال؟ معناها اف لإكس هذه راها محصورة بين 0 و 1، علاه بها احتمال. لا ليميت تاع اف لإكس عاد الموال لانفيني هي 0، عاد بلس لانفيني هي 1، معناها محصورة بين 0 و 1. نروحو دوكي للتعريف تاع لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هذه جبرية. إذا كان إكس أقل من إكس 1 راح تكون 0. هذاك اللي قرينا في السيمستر الأول تاع عكس كيميليتيف ولا لقطة هكذا سيكونسيت. أوكي، ولا إذا كان إكس هاي وين إكس 1 إكس 2، إذا كان أقل من إكس 1 تكون 0. ها هذه اف إكس إكس، هذا من إكس تكون هاك 0 إذا كان إكس 1 إكس أقل من إكس 1. إذا كان إكس محصور بين إكس 1 إكس 2 تكون بي 1. إيش معناه؟ إذا كان إكس محصور بين إكس 1 إكس 2 معناها هنايا تكون بي 1 الدالة هذه قيمة تكون بي 1. إذا كان نروحو معاها تم هاك إذا فات إكس هذه إكزامبل من إكس 2 هذه، إذا كان إكس أكبر من إكس 2 تكون 1، معناها هذه القيمة راها 1. ما نحتاجوهاش هذه، معناها ملي قلت نعقبو عليها. Les caractéristiques d'une variable aléatoire discrète. عندنا l'espérance، قانون حفاظة هو مجموع xi fois pi، نعرفوه يعني. لا فاريانس عندها زوج قوانين، هذا وهذا، مي هذا خير في الخدمة، هذا الأصفر هذا خير. هذا مجموع x مربع فوا pi موا مربع. هذه واش معناه؟ نحسبو قبل هذا المجموع هذا وحده كي نكملو هكا نقصو منه مربع. كاين طول لي يحسبوه هاك ديرو هاك والو، هذا ماهوش هذا خاطئ، هذا يعطيكم نتيجة غلطة. اوكي، l'écart type هو la racine de la variance، عارفينو. les lois de probabilité d'une variable aléatoire discrète. دركي هذا هو الصح يعني من قبل قاع مقدمة. la loi de Bernoulli. On appelle loi de Bernoulli une expérience aléatoire qui ne comporte que deux réalisations possibles, une appelée succès et l'autre échec. Exemple bon, mauvais, oui, non. هذه واش معناها؟ تكون عندنا تجربة النتائج تاعها عندنا نتيجتين سواء إيه سواء لا، نوار بلون، نجاح فشل. تقول تقدر الطباق إيه لا، يسرع ما يسرعش. هذه نطبقوا عليها لا لوا دو برنوي. لا لوا دو برنوي واش تقول؟ عندنا قيمتين إكس أ ولا 0. إذا كانت لا بروميير إيسو إي رياليزي، 0 سينو. واش معناها لا سوكسي؟ هذه لا سوكسي ندو لها قيمة 1،
والأخرى اللي عكسها زيرو، معناها قيم إكس هي أن ولا زيرو. On note la probabilité de succès par pi et l'autre par q. P de x égale à 1 et égale à P، معناها احتمال تاع النجاح هو P، نرمزولو P. P راها قيمة 1 sur 2 2 sur 3 ما يهمش، قيمة وخلاص، احتمال يعني أقل من واحد باين. احتمال تاع العكسية تاعها اش راح تكون 1 موان بي، خاطرش عكسيتين هذون اسمه الحادثتين. واش قلنا بي ل إكس تساوي الواحد تساوي بي ل إكس تساوي صفر هي كيو اللي هي 1 موان بي. D'accord. On dit que la variable aléatoire x suit une loi de Bernoulli de paramètres p et on note x suit b de p. هذه اصطلاح يعني x suit b de p. p هذه تكون قيمة، مثلا إذا كانت p 1 sur 2 مثلا p égale 1 sur 2 واش نقولو x suit une loi de Bernoulli de paramètres 1 sur 2، هذه هي البي. نشوفو القانون تاعو واش العبارة تاع القانون. P de x égale à x égale P puissance x fois 1 moins P puissance 1 moins x. P أس x fait 1 moins P أس 1 moins x. قانون يتحفظ. كيف راح الإكس تكون قيمه زيرو ولا 1؟ كيف راح نطبقوه؟ باغ اكزومبل في التمرين راه لوا دو برنولي اوكي عارفينها، عندنا البي وشحال. نقولك باغ اكزومبل احسب لي لا بروبابيليتي تاع لا سوكسي مثلا، معناها لا سوكسي اكس ايكال 1. قلنا بي دو اكس ايكال 1 ايكال بي اس واحد فوا 1 موان بي أس زيرو، تخرج هي بي. بي راه عندها قيمة 1 sur 3 باغ اكزومبل. هذا برهانها يعني كفاه بي دو إكس، برهان تاع هذه يعني. نكملو. ليسبيرونس تاع لا لوا دو برنولي هو بي، يتحفظ في دو إكس لا فاريونس يعني هي بي فوا 1 موان بي اللي هي بي فوا كيو، معناها بلا حساب. هذا اللي قاعد تنجد عندك البي يقولك احسب ليسبيرونس هو طول بي يتحط عادي. لا فاريونس كيف هي بي فوا كيو. نروحو للوا بينوميال. Si on répète de Bernoulli une fois d'une façon indépendante, on s'intéresse à la variable aléatoire x, qui, le nombre de fois pour la réalisation de la réussite suit une loi de deux paramètres n et p, et on note x suit b de n et p. واش معناه؟ هذيك الاكسبيريونس تاع برنولي، التجربة تاع برنولي تاع قلنا عندها زوج نتائج سواء إيه سواء لا، نعاودوها شحال من مرة، آن مرة مثلا. ما تتبقاش لوا دو برنولي، تتبدل ترجع لوا بينوميال. علاه؟ بيسكو عندنا زوج بارامتر بركي البي هذيك الأولى تاع برنولي، بارامتر واحد آخر هو الآن. le nombre de répétitions ان هذايا. اكزومبل، هذا الاكزومبل تاع الكور. باغ اكزومبل نشدو واحد زعما مسافر راه داير ريزيرفاسيون في الطياره وراح نشوفو اسكو رايح ولا والو. احتمالات رايح
ماهوش رايح زوج. أنا نشوفو في واحد برك، هذه نقولو عليها لوا دو بيرنوي، هاو واحد برك مكانش ريبيتيسيون. كون نروحو نشوفو مثلا قاع المسافرين، نشوف 500 مسافر باغ اكزومبل، هذا الأول ممكن يروح ممكن ما يروحش، الزوج كيف يروح ولا ما يروحش، الثالث يروح ولا ما يروحش. هنا رانا نعاودو، الوغ هنا تولي لوا بينوميال ماهيش بيرنوي. علاه؟ خاطرش كاين ريبيتيسيون هنايا. قانون تاع الاحتمال سي اكس من ان فوا بي اكس فوا بي ان موان بي فوا اس ان موان اكس. توفيق اكس من ان، اكس راه اقل من ان اكيد، توفيقة يعني عارفينها، فوقاني اقل من تحتاني. اكس اقل من ان فوا بي اس اكس فوا ان موان بي اس ان ناقص اكس. قانون يتحفظ يشبه تاع قبل شويه، مع دا هذه التوفيقة زايده فيه، هذه الان يشبه له وكأنه مضروب في ان ولا ان مره، ولا يشبه له يتحفظ ثاني. هنا قيم اكس واش تكون 0 1 jusqu'à n. ok. L'espérance 1 fois p, la variance 1 fois p fois 1 moins p. كيما هاد اللي قبل مي مضروبين في الان كي تحفظوا. loi de Poisson قالك cette loi n'est qu'une approximation de la loi binomiale quand 1 soit vers le plus l'infini et p soit vers le 0. واش معنى هذه لا لوا دو بواسون؟ قالك راها تقريب لا لوا بينوميال، مي واش تكون في لا لوا بينوميال؟ راه شرط انه الان تكون فيني عدد منتهي. في لا لوا بينوميال الان عدد منتهي شرط. اذا كان موش منتهي انها عدد كبير ياسر، والبي تكون زعما تؤول الى الصفر، واش معناها؟ صغيرة ياسر البي، هذا الاحتمال يكون ضئيل نوعا ما يعني. إذا تحققوا هذون الشرطين تكون ان كبيرة ياسر والبي راح تروح للزيرو، ترجع لنا لوا دو بواسون. قيم اكس 0 1 jusqu'à plus l'infini. قانون الاحتمال P de x égale à x égale à exponentielle moins lambda fois lambda puissance x sur x factoriel. قانون يتحفظ يعني. حتى وهذونا بواسون شوية ماوش يجي ياسر، معناها ما عندنا ما نديرو به يعني جبونس بيسكو ما في التيدي وما جاش. المهم نعقبو عليه ما نخسرين والو. قانون هذا اكسبونونسيال ناقص لامدا اس اكس على اكس عاملي. لا فاريونس و ليسبيرونس هما لامدا. درك نشوفو لا فاريابل aléatoire continue. La définition Cx de oméga est un intervalle ou une réunion d'intervalles de R, alors x est dite variable aléatoire continue. واش معناها؟ قيم x هنا تكون مجال ولا اتحاد مجالات. La loi de la probabilité d'une variable aléatoire continue. La loi de proba d'une variable aléatoire continue est la donnée de la densité de x sur x de oméga. Définition, la densité de la probabilité d'une variable aléatoire continue notée f est une fonction continue par morceau. واش معناها هذه الهضرة؟ زعما باش نعرفو une loi de probabilité d'une variable aléatoire continue نعرفوه بهاد لا فونكسيون اللي اسمها لا فونكسيون دو densité.
اسمها دالة الكثافة. هاك نورمال بالعربية ثاني يقرأوا هاك دالة الكثافة. هذه هي لا فونكسيون دو دونسيتي، عندها زوج خصائص: أنها أكبر أو تساوي الصفر، الانتغرال تاعها من ناقص ما لا نهاية لزائد ما لا نهاية إيكالا 1. معناها كل ما نسمعو كلمة فونكسيون دو دونسيتي نتفكرو هادوما الزوج: أكبر أو تساوي الصفر، الانتغرال تاعها من ناقص ما لا نهاية لزائد ما لا نهاية إيكالا 1. هادونا ثابتين ما يتبدلوش، ناقص ما نهاية زائد ما لا نهاية. معناها أي دالة أي فونكسيون دو دونسيتي كيما هاك من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. ومن بعد زعما هادونا نقدروا نفرقوا حاجة الانتغرال، نقدروا نفرقوه على حساب المجالات تاع لا فونكسيون اللي عندنا في ليكزارسيس. درك نشوفوها في ليكزامبل. la fonction de répartition d'une variable aléatoire continue. هذه ثاني اسمها دالة التوزيع كيما هاك fonction de répartition. شفناها قبل في ديسكريت. هنا ثاني كيف هي الاحتمال p de x أقل من x. هذه ثابتة ما تبدلش ثاني، هذا هو التعريف p de x أقل من x. وهي ثاني هي الانتغرال تاع لا فونكسيون دو دونسيتي. اش معناها؟ هي الدالة الأصلية تاع لا فونكسيون دو دونسيتي، مي لي بورن تاع هاد الانتغرال هما ناقص ما لا نهاية حتى الإكس. واش معناها؟ f de x égale à l'intégrale de moins l'infini jusqu'à x de f de t dt. أنا نشوفوها في الإكزامبل ونفهموها أكثر. هذا الخط يفهم يعني ياسر، معناها من ناقص ما لا نهاية حتى الإكس. مع الإكزامبل نفهموها مش مشكل. خاصة تاع هذه لا فونكسيون دو ريبارتيسيون شنو هما؟ f est croissante sur r متزايدة. اوكي، علاه متزايدة؟ قلنا f de x هي الانتغرال تاع f t ياك. اش معناها؟ الديريفي تاع f هي f de x densité حاجة قلنا موجبة، alors تكون تاع la répartition croissante، يعني مربوطين ببعضهم. معناها هكا يعني ما تقولوش منين جات f est croissante sur r بها لا ديريفي نتاعها أكبر أو تساوي الصفر. خاصية واحدة أخرى p de x محصور بين a و b يساوي f ل b moins f ل a. هذه وش معناها؟ باغ اكزومبل رانا في تمرين عندنا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون مثلا، عندنا عارفينها دالة عبارة يقول لك احسب هذا الاحتمال p de x محصور p de x مثلا محصور بين 2 و 5. اش معناها؟ هي f ل5 ناقص f ل2. عندنا العبارة تاع الدالة نعوضو ب5 ونعوضو ب2 نطرحوهم من بعضهم ولقينا الاحتمال. نظن هذا هو استخدامها الوحيد. معليش. خاصية واحدة أخرى في لا لوا كونتيني، في لا فاريابل كونتيني دو x إيكال x إيكال 0. اش معناها؟ في لا فاريابل ألياتوار كونتيني طول نخدمو p دو x أكبر من حاجة، ولا p دو x أقل من حاجة، ولا p دو x محصور بين حاجة وحاجة. ما كانش p دو x تساوي قيمة معينة، هذه ما كانش تساوي الصفر، وما كانش احتمال عند نقطة في لا فاريابل ألياتوار كونتيني ما كانش.
اوكي. هنا ممكن او تساوي عادي مكاش مشكل، مي تساوي وحدها مكانش. les caractéristiques d'une variable aléatoire continue. L'espérance هو l'intégrale من moins l'infini plus l'infini x fois f de x dx. اش معناها f ل x نضربوها في x ونديرو الانتيغرال. قانون يتحفظ، لا فاريانس هي التكامل تاع x مربع فوا f ل x dx moins l'espérance au carré. هذه ثاني كيف x مربع نضربوها في f ل x و نديرو الانتيغرال ومن بعد نقصو او مربع. ليكار تيب هو لا راسين تاع لا فاريانس. نروحو ليكزامبل. soit x une variable aléatoire continue variable aléatoire définie par هاد العبارة f ل x k exponentielle moins θ x si x راه أكبر أو يساوي الصفر ولا زيرو sinon déterminer la valeur de k. هذه f est une fonction de densité. واش معناها؟ معناها f de x راها أكبر أو تساوي الزيرو. اش معناها أكبر أو تساوي الزيرو؟ إكسبونونسيال ياك موجبة، معناها الكا راها موجبة، راح تخرج لنا عدد موجب. أنا نسيت حاجة هنا في التمرين، قالك بلي تيتا راها موجبة، قلنا معناها كا تخرج موجبة مادام راها فونكسيون دو دونسيتي، معناها الدالة كاملة موجبة، ليكسبونونسيال موجبة، معناها الكا ثاني موجبة. الخاصية الزوجة واش هي؟ قلنا الانتيغرال ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية دو اف دي اكس دي اكس يساوي الواحد. نروحو دوك نحسبو هذايا الانتيغرال. الدالة راها معرفة عندنا عبارة ممددة، عبارة إذا كان إكس أكبر أو يساوي صفر سينو واش معناها إكس أقل من صفر ياك. واش معناها؟ نديرو الانتيغرال درك، معناها الانتيغرال هذا متقسم بالصفر. واش معناها هاد الانتيغرال؟ واش راه يساوي؟ الانتيغرال دي إكس راه يساوي نقسموه بالزيرو حتى للزيرو زائد ما لا نهاية اف دي إكس اف إكس دي إكس إيكال. درك نروحو من ناقص ما لا نهاية للزيرو، معناها إكس أقل من زيرو، العبارة وشنو هي؟ زيرو، نعوضو بالزيرو زائد الزيرو زائد النهاية. واش عندنا؟ عبارة وشنو هي؟ ك إكسبونونسيال موان تيتا إكس، ك إكسبونونسيال موان تيتا إكس دي إكس. دركي هذا تكامل تاع زيرو ناقص من هذا الزيرو يروح بالزيرو، يبقى لنا هذا نحسبوه ك. هذه الدالة الأصلية هي موان ك سور تيتا إكسبونونسيال موان تيتا إكس ناقص من هذا الزيرو. كنعوضو من الزيرو زائد ما لا نهاية، نعوضو بزائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية في الموان تيتا ناقص ما لا نهاية إكسبونسيال ناقص ما لا نهاية زيرو راحت. دوك الناقص تاع القانون نعوضو بالزيرو، زيرو في تيتا زيرو إكسبونسيال زيرو واحد، معناها بقات هذي موان كا سور تيتا موان مع راحت هذي راها تساوي الواحد ياك عارفينها من الأول تساوي الواحد. ألوغ كا سور تيتا إيكال معناها ك تساوي تيتا.
تيتا حاجة موجبة عارفينها، قلناها هنا بلي تيتا موجبة، معناها رانا صحاح. اللي بعدو f de x e de x et v de x. درك كان نخدمهم قاع بالوحدة يروح الوقت، أو هما قا تكاملات معناها مش حاجة، ممكن تخرجوا في التكامل بالتجزئة عادي، قانون تاع الباك يعني عادي مش حاجة جديدة. المهم إذا فيهم مشكل ولا حاجة قولوا لي ونعاودهم نورمال مش مشكل، نقولكم النتائج برك. f de x تخرج 1 moins exponentielle moins θ x هنايا سي x موجب 0 سينو الأو شحال تخرج 1 sur θ، والبي تخرج 1 sur θ au carré. المهم إذا كاش مشكل قولوا لي نعاود نورمال. لي لوا كونتينو إيزيال، هما هذونا الزوج اللي راح نشوفوهم دوك، لوا يونيفورم و لوا اكسبونونسيال، ما نحتاجوهمش ياسر، معناها لازم نعقبو عليهم برك، هذا البروغرام نقرا. la loi uniforme, on dit qu'une variable aléatoire x suit une loi uniforme sur l'intervalle a, b, si sa densité de probabilité est donnée par f de x égale à 1 moins 1 sur b moins a, si x ينتمي للمجال a b 0 سينو. اش معناها؟ إذا شفت une fonction de densité معرفة هاك a على b moins a، وش معناها b عدد و a عدد، a على عدد يعني تلقى دالة معرفة بعدد، ياك معرفة بعدد في مجال زيرو خارج هذاك المجال، معناها راها لوا يونيفورم. هي دايرينها هاك، ما خرجتش في واحدة حتى الآن، مي هذه هي. on note x suit u de a b. الترميز تاعها كيما الترميز تاع هاد لا لوا هو هاك x suit u a b. الاسبيرونس تاعها a زائد b على 2، a زائد b على 2 باه تفكرنا بمركز المجال a زائد b على 2، والفي هي b موان a كاملة أو كاري على 12. هذه 12 جات في البرهان، ما دخلنا يعني. قانون كيف يتحفظ يعني ما كاش كفاه يعني. la loi exponentielle, on dit qu'une variable aléatoire x suit une loi exponentielle si sa densité de probabilité est donnée par f de x θ exponentielle moins θ x si x أكبر أو يساوي 0 سينو تيتا راها موجبة. هذا تاع ليكزامبل اللي قبل، معناها إذا لقيت دالة كيما هاك فونكسيون دونسيتي معرفة هاك بهذا الشكل، هذا تيتا اكسبونسيال موان تيتا اكس سي اكس راهم جابو 0 سينو، معناها راها لوا اكسبونونسيال. داكوغ. الترميز تاعو اكس سوي اكسبونونسيال تيتا. ليسبيرونس هو 1 على تيتا، ولا فاريونس هو 1 على تيتا او كاري. هذونا قوانين قاع هي ما مشكايتش يجو في حساب، ولا ممكن كيما هذاك ليكزامبل اللي قبل حتى مستبعده، ولا في ليكوسيام مثلا نقول لك اكس ايتين لوا اكس سوي ان لوا اكسبونونسيال سا اسبيرونس اي يعطيك كاش حاجه مايش اعلى تيتا. اذا كانت مايش اعلى تيتا معناها راها غالطه هذيك لا بروبوزيسيون. هاك ممكن أنا أسئلة نظرية برك تحفظ.
لا لوا نورمال هي الصح قاع يعني في هذا الدرس كامل. On dit qu'une variable aléatoire x suit une loi normale de paramètre m et sigma au carré si sa densité de probabilité est donnée par f de x égale et تعيي 1 sur sigma fois sin de p exponentielle moins 1 sur 2 sigma au carré fois x moins 1 au carré. داها شو يكتبها صراحة يعني l'espérance تاعو هو m و la variance هو sigma au carré. هاد العبارة يعني ما يدارش عليها ياسر خاطرش مستحيل واحد يقدر زعما يدير لها تكامل ولا يحسب بيها ولا معناها علاه تقيدوها كما قلت قبيل أسئلة نظرية برك. calcul de p de x أقل من a. p de x أقل من a حق الاحتمال هو la fonction de répartition. حق la fonction de répartition هي la fonction de répartition اللي قبل f كبيرة هذاك هي التكامل تاع f صغيرة. اش معناها؟ هي التكامل تاع هذه اللي هو هذه. هذا التكامل مستحيل يتحسب وإذا تحسب بعد مشقة يعني. Alors, pour faciliter le calcul de la probabilité, on a pensé à construire des tables pour nous aider. Donc, on considérera la variable aléatoire z qui est égale à x moins 1 sur sigma. Z suit une loi normale 0,1. Puis, on fera recours à la table de la loi normale centrée et réduite 1, 0, 1. Centrée et réduite, je معناها centrée معناها l'espérance égale 0. Réduite معناها la variance égale 1. La variance ولا l'écart type. l'écart type ثاني حاجة هو جذر la variance جذر 1 1. هذه معناها centrée et réduite معناها l'espérance 0 la variance 1. زاد قلنا suit une loi normale 0 1. 0 معناها l'espérance 0 1 معناها la variance réduite معناها la variance 1. معناها حالة عامة لوا نورمال هذه ماهيش centrée et réduite لوا نورمال برك معناها x suit هنا 1 وهنا سيجما أو كاري. أوكي هذا نلقى هضرة معناها قايسين في لوا نورمال هو الصح إنه هذه زعما on va centrer et réduire كنعودو نعرفو نديرو هادو نزوج نعرفو نخدمو بلا تابل خلاص هذيك هي معناها هاد الهضرة كاملة معناها لازم نعقبو عليها وخلاص. Alors la loi devient f de z égale à 1 sur racine de p exponentielle moins 1 sur 2 z au carré. هذه كما العبارات اللي قبل لازم نعودو عارفينها وخلاص. في لي z هي الانتجرال من moins l'infini z f dt dt. هذه درك نشوفوها وشنو هي في لي z. قلنا هاد الدالة هي لا فونكسيون دو دونسيتي ياك الانتجرال تاعو هو الاحتمال. اش معناها هاد لاغ كامل هذه اللي تحت المنحنى كاملة هي حق هي تكامل هو المساحة ياك معناها هذه كاملة راها واحد علاه بها مجموع احتمالات. هاد اللاغ راه يعبر على مجموع الاحتمالات. مجموع الاحتمال تاع فاريابل الياتوار هو 1. اوكي نروح نشوفو par exemple هذا زاد نروح نشوفو هاد القيمة هذا الاحتمال هو زاد أكبر من زاد هو هذا اللاغ وش علاقته بهذا تاع أقل. كنعودو حوادث يعود حادثتين عكسيتين
معناها يكملوا بعضهم، معناها مجموعهم واحد. معناها هذا الاحتمال زائد هذا واحد. اش معناها هذايا اللي يبقى؟ هذا هو واحد ناقص هذا، هو واحد ناقص بي زاد أقل من زاد. أوكي فهمنا. وش نشوف ثاني حاجة واحدة أخرى؟ par exemple هاك ناقص زاد مثلا، هذا الاحتمال. هذه الخصائص يعاونوا في حل التمارين. تلقى بيلي ناقص زاد، بيلي زاد أقل ليش نبدأ بأكبر؟ بيلي زاد أقل من ناقص زاد. معليناش بيلي زاد أقل من ناقص زاد. اش معناها هاد اللي خلينا رصاصين وهذا اللي مضلل. هذا كنشوفوه خاصية أخرى لهذا المنحنى. هذا راه سيميتريك بارابور هاد اسمه هذا المستقيم إيكغيك محور ترتيب راح لي اسم. المهم قلنا سيميتريك معناها متناظر بالنسبة لهذا المحور. اش معناها هذا اللاغ هو نفسه هذايا. اش معناه بيلي زاد أقل من ناقص زاد، معناها هذا هو نفسه هذا. بيلي زاد أكبر من زاد حسبناها قبل، هي هذه، هي واحد ناقص بيلي زاد أقل من زاد. هانا لقيناه. علاه رانا طول نرجعو فيهم بيلي زاد أقل من زاد؟ لأنه في الجدول عندنا هذون القيم، عندنا بيلي زاد أقل من زاد، عندناش بيلي زاد أقل من ناقص زاد ولا بيلي زاد أكبر من زاد، والو عندنا بيلي زاد أقل من زاد برك. نشوفو لينير وحدة أخرى. هذه ناقص زاد مثلا، هذا اللاغ في زاد أكبر من ناقص زاد. هذا كنلاحظ هذا اللاغ هذا كنلاحظوه مع هذا تاع الأقل، مجموعهم هو الواحد. اش معناها هذا كامل تاع الأكبر هو واحد ناقص هذا تاع الأصغر، هو واحد ناقص بيلي زاد أقل من ناقص زاد. بيلي زاد أقل من ناقص زاد، هذا بيلي زاد أقل من ناقص زاد راه عندنا هو هذا، معناها هو هذا، معناها هي واحد ناقص هذه. نمشيو واحد ناقص واحد راحت ناقص هي بيلي زاد أقل من زاد. كنشوفوها أصلا تجي باينة. هذا اللاغ خلينا كنا نحسبو فيه تاع بيلي زاد، هذا بيلي زاد أكبر من ناقص زاد هذا.
واش قلنا هاد اللاغ تاع بي لي زاد أكبر من ناقص زاد هو نفسو هذايا تاع بي لي زاد أقل من زاد. علاه بها أكوز دو لا سيميتري. واش معناها بي لي زاد أكبر من ناقص زاد هي بي لي زاد أقل من زاد. اوكي، هادونا براهين معناها إذا ما حفظتوش تقدروا تعاودوا ترسموا هاد لاكورب تخرجوا منها وحدكم هادو من الاحتمالات، معناها ما كان له تحفظوه. مزالت وحدة، هذا واش راه يساوي؟ عندنا حنا هذا اللاغ برك، هذا نحوسو عليه وشحال كنشوفو زين، معناها هذا كامل، هذا اللاغ كامل مي ناقص هذه شوية وهذه. اش معناها؟ هو واحد ناقص هذا اللا هذايا اللي هو بي دي نسموها زاد خير لا لوا نورمال طولي يهضروا بالزاد. زاد أقل من أ ناقص هذايا زاد أكبر من بي. واش معناها؟ نكملو. هذه بي لي زاد أقل من أ عادي نخلوه، أما بي لي زاد أقل من بي واش راني نخلط سبحان الله، أكبر من بي، بي لي زاد أكبر من بي، هذه الأقل عادي عندنا في الجدول نقدر نلقاوها قيمة، مي هذه فيها مشكل ألوغ نسيو نبدلوه. تبقى أن بي لي زاد أقل من أ ناقص هذه نبدلوه، باه نبدلوها حاجة أكبر نرجعوها أصغر، كيفاه نرجعوها أصغر؟ واش تعود بي لي زاد أكبر من بي، معناها هذا واش راه يساوي؟ هو ياك كان نجمعو هذا اللاغ تاع أكبر من بي مع أصغر من بي تخرج لنا واحد. واش معناها تاع أكبر من بي؟ هو واحد ناقص أصغر من بي. كملوا ننشرو. ألوغ الواحد مع الواحد واش راه قعدت بي لي زاد من بي ناقص بي لي زاد أقل من أ. هذه اللي استحفظ، هذاك قا برهان يعني تقول منشات ولا هذه هي اللي استحفظ. بي لي زاد أقل من بي ناقص بي لي زاد أقل من أ برهان. نورمالمون هذا مكان اش كاين في لا نورمال. إذا كاش ما نسيت فكروني. نروحو دوك لا تيوريم سونترال ليميت. نبداو قبل ب دي رابيل. Considérons un variable aléatoire x1, x2 jusqu'à xn. On dit que les variables aléatoires x sont indépendantes et identiquement distribuées اختصارا EID si ces variables aléatoires sont indépendantes et elles sont toutes issues de la même loi. واش معناها؟ إذا كان عندنا دي variables aléatoires x1 x2 indépendantes واش معناها؟ مستقلين على بعضهم، معناها متلقاش واحد مكتوب بدلالة الآخر، هذه معناها مستقلين ما عندهمش علاقة ببعضهم، ما يتأثروش ببعضهم. et elles sont toutes issues de la même loi، معناها نفس القانون كعندهم. واش معناها عندهم نفس القانون؟ معناها عندهم نفس لا موين ونفس لا فاريونس، هذونا نقولوا عليهم indépendantes et identiquement distribuées. عندنا واحد الخصائص نعرفوهم هي من بكري مي نعاودو نعرفوهم.
soit x une variable aléatoire donnée et y égale à ax زائد b هذونا ماهمش indépendants علاه y راه يساوي ax زائد b. ل y هو ل ax زائد b. هاد ال a تخرج برا باش تعود a فوا x زائد b. خاصية تحفظ هذه في دو y هي a مربع فوا في دو x. حفاظة كيف نخدمو بيه من بعد هادو. Si x et t sont deux variables aléatoires indépendantes, alors x زائد t تساوي x زائد t. Vx زائد t هي Vx زائد Vt. داكوغ هادونا خصائص يتحفظ. دركي لا تيوغام هذه تاع لا تيوغام سونترال ليميت واش راها تقول؟ soit x1, x2, x1 des variables aléatoires indépendantes et identiquement distribuées de moyenne m et de variance sigma au carré, on pose x1 bar معناها la moyenne تاع هذونا لي variables aléatoires. عندنا شحال من variables aléatoires la moyenne تاعهم هي المجموع على عددهم وشحال. مثلا عندنا 5 دي فاريابل الياتوار معناها x1 زائد x2 زائد x5 على 5. داكوغ باش راح يعود عندنا ليسبيرونس تاع هذا لا فاريابل اللي عندنا فاريابل جديد اسمها x1 بار. ليسبيرونس تاعو هي m لا فاريانس تاعو هو سيغما او كاري على n. هذه يسموها لا تيورام سنترال ليميت. واش تقول ثاني؟ تقول بلي كيعود عندك كيما هاك زعما دي فاريابل الياتوار انديبوندونت ايدونتيكمون ديستريبيي لا سوم تاعهم معناها كيما هاك x1 زائد x2 زائد x1 ترجع اون لوا نورمال. هذه لا تيوغام تقول هاك. واش معناها واش تعود x1 هذه نقصولها ام نقسموها على سيغما سو راسين دو ان باش ترجعنا فاريابل الياتوار واحد اخر تبع لا لوا نورمال. لا تيورام تقول هاك تقولك بلي مجموع دي فاريابل الياتوار انديبوندونت اي ايدونتيكمون ديستريبيي سوي اون لوا نورمال centrée et réduite. D'accord. Une conséquence على هاد la théorème يلك x suit une loi binomiale de paramètres n et p. L'espérance عارفين هو 1 fois p. La variance هي 1 fois p fois 1 moins p. Alors إذا كانت n أكبر من 30 ال p أكبر من 5 هاد لا لوا بينوميال واش ترجع اون لوا نورمال. وعلاه هذه نسموها ابروكسيماسيون دون لوا بينوميال vers اون لوا نورمال. علاه درناها بيسكو ان اكبر من 30 اي ان بي اكبر من 5. اش معناها x موان espérance على لا racine de la variance suit une loi normale centrée et réduite. هذا كاين تمرين ليها في التيدي التمرين الأول نورمال من بعد نحلوه إن شاء الله. Et merci beaucoup.